السلام عليكم. المقاتلة الروسية الشبحية من الجيل الخامس تحصل على عقد تصدير من عميل مجهول، حيث أعلن ألكسندر ميخيف المدير العام لشركة روس أوبون إكسبورت عن توقيع العقود الأولى لتصدير المقاتلة سو 57، ولم يكشف عن هوية الدولة المستوردة، ولكن أكدت مصادر مطلعة عسكرية عن أن الجزائر هي أول من اشترى الطائرة سو 57 وستحصل عليها قريبا.